بسم الله الرحمن الرحيم. عنوان البحث: نظرية الاحتمالات والقصد الجنائي الاحتمالي. استخدام نظرية الاحتمالات في حل إشكاليات ومفارقات القصد الاحتمالي. من إعداد الباحث مصطفى عبيد. مشكلة البحث: تتمثل مشكلة البحث في الإشكاليات والمفارقات التي أوجدتها ظاهرة القصد الجنائي الاحتمالي فيما يتعلق بكل من اختلاف وتضارب آراء الفقه والقضاء حول تعريف القصد الاحتمالي وعناصره ومدى الاعتراف به وبالقيمة القانونية له. اختلاف وتضارب الآراء حول تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي وعن الجريمة المتعدية القصد، وأساس المسؤولية القانونية التي أقرها المشرع الجنائي لكل منهم في التشريعات الجنائية المقارنة، وصعوبة إثبات القصد الاحتمالي والاستدلال عليه. أهداف البحث: استخدام نظرية الاحتمالات في الرياضيات في محاولة حل الإشكاليات والمفارقات التي أوجدتها ظاهرة القصد الاحتمالي، والمتعلقة بكل من إشكالية تعريف القصد الاحتمالي، وإشكالية تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي، وإشكالية تمييز القصد الاحتمالي عن الجريمة متعدية القصد، وإشكالية إثبات القصد الاحتمالي. أهمية البحث: يحاول البحث إيجاد حلول جديدة ومبتكرة للإشكاليات والمفارقات التي أوجدتها ظاهرة القصد الاحتمالي في القانون الجنائي. يربط البحث بين تخصصات الرياضيات والقانون من خلال استخدام وتوظيف نظرية الاحتمالات لحل إشكاليات في القانون الجنائي. يحاول البحث المساهمة في حل الخلافات والتوفيق بين آراء الفقه والقضاء من خلال تبسيط مفاهيم ومصطلحات علم الاحتمالات من منظور رياضي وتوظيفها في مجال القانون بهدف حل تلك الخلافات. بالنسبة للكلمات المفتاحية، مجموعة من الكلمات المتعلقة بالقانون الجنائي وبعض الكلمات المتعلقة بالرياضيات، وطبعا التقاطع اللي حصل فيما بينهم. منهجية البحث: يستخدم هذا البحث المنهج الوصفي التحليلي المقارن. أسئلة البحث: يحاول البحث الإجابة على الأسئلة التالية: ما هو تعريف القصد الاحتمالي، وكيف اختلف تعريفه في الفقه والقضاء، وكيف يمكن استخدام نظرية الاحتمالات في حل هذه الإشكالية ووضع التعريف المناسب للقصد الاحتمالي؟ كيف يمكن تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي، وكيف يمكن حل إشكالية اختلاف الآراء حول هذا التمييز من منظور علمي رياضي بالاستناد إلى نظرية الاحتمالات؟ كيف يمكن تمييز القصد الاحتمالي عن القصد المتعدي، وكيف يمكن حل إشكاليات ومفارقات اختلافات الآراء الفقهية والتشريعات الجنائية حولها باستخدام نظرية الاحتمالات؟ كيف يمكن إثبات القصد الاحتمالي، وكيف يمكن توظيف نظرية الاحتمالات والعلاقة الرياضية بين القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي في إثباته؟ خطة البحث: تم تقسيم هذه الدراسة إلى المباحث التالية: مبحث تمهيدي، مفهوم الاحتمالات وطرق حسابها وأنواعها. المبحث الأول: تعريف القصد الاحتمالي في الفقه والقضاء، وبينقسم إلى مطلبين: المطلب الأول تعريف القصد الاحتمالي في الفقه، والمطلب الثاني تعريف القصد الاحتمالي في القضاء. المبحث الثاني يتحدث عن تمييز القصد الاحتمالي، وبينقسم إلى مطلبين: المطلب الأول تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي، والمطلب الثاني تمييز القصد الاحتمالي عن القصد المتعدي أو المتجاوز. المبحث الثالث يتحدث عن إثبات القصد الاحتمالي. المبحث التمهيدي ويتحدث عن مفهوم الاحتمالات وطرق حسابها وأنواعها من خلال مقدمة وتعريف الاحتمال ونظرية الاحتمالات وقيمة الاحتمال وأنواع الاحتمال، ثم التمييز بين الإمكان والاحتمال والتوقع. طبعا تلعب الاحتمالات دورا مهما في الحياة اليومية وفي كثير من العلوم، لأنها تستخدم في قياس ظاهرة عدم التأكد، وكثيرا ما نعتمد على الاحتمالات لتساعدنا في اتخاذ القرارات. فمثلا قد نلغي رحلة رتبنا لها لأن احتمال أن يكون الجو رديئا هو احتمال كبير. أيضا أحيانا نقوم بالتعبير عن الاحتمالات بتقدير عددي، كأن نقول أن احتمال سقوط الأمطار غدا هو بنسبة 20%، أو أن احتمال فوز فريق معين في مباراة كرة قدم هو 80%. تعريف الاحتمال: الاحتمال هو إمكانية وقوع حدث عشوائي معين لا يوجد تأكيد أو ثقة تامة بأنه سوف يقع، وحسن تقدير الاحتمال يساعد في التنبؤ بإمكانية وقوع هذا الحدث، وهذا بدوره يساعد في اتخاذ القرار المناسب. نظرية الاحتمالات هي نظرية في الرياضيات تهتم بدراسة احتمالات وقوع الحوادث العشوائية المختلفة
أي الحوادث التي لا نعلم نتائجها بدقة، وكذلك تبين طرق حساب تلك الاحتمالات وأنواعها المختلفة. والحدث العشوائي هو الحدث الذي يكون غير مؤكد الوقوع ويخضع بالتالي لنظرية الاحتمالات في تقدير احتمال وقوعه. قيمة الاحتمال تنحصر قيمة الاحتمال بين الصفر والواحد الصحيح، ويمكن التعبير عن الاحتمال بأسلوب الكسر العشري أو بأسلوب النسبة المئوية. وقيمة الاحتمال تساوي صفر عندما يكون الاحتمال مستحيلا، وقيمة الاحتمال تساوي واحد صحيح عندما يكون هذا الاحتمال مؤكدا. وبالنسبة لأي حدث فإن مجموع احتمال وقوع هذا الحدث مع احتمال عدم وقوعه يساوي الواحد الصحيح أو 100%. أنواع الاحتمال: هناك 4 أنواع من الاحتمالات. الاحتمال المنتظم هو الذي تكون فيه احتمالات وقوع الأحداث في الظاهرة محل البحث متساوية، ويكون احتمال وقوع أي حدث منها يساوي حاصل قسمة النتائج التي تعبر عن وقوع هذا الحدث على العدد الكلي للنتائج في الظاهرة محل البحث. الاحتمال الثاني هو احتمال الضمني أو الشخصي، وهو الاحتمال الذي يعتقده شخص ما بحسب مهنته وخبرته الشخصية ومعلوماته حول الظاهرة محل البحث، وهو احتمال نسبي يختلف من شخص إلى آخر، وتزداد صحته عادة بزيادة الخبرة والمعرفة في الظاهرة محل البحث. النوع الرابع هو الاحتمالات التكرارية النسبية، وهي الاحتمالات التي يتم حسابها من خلال تكرار التجربة أو الظاهرة محل البحث لمعرفة النسبة المئوية لتكرارات النتيجة التي يتم تقدير احتمال وقوعها. والنوع الرابع هو الاحتمالات المشروطة، وهي الاحتمالات التي يكون تقدير وقوع الحدث أو الأحداث فيها يعتمد على وقوع حدث أو أحداث أخرى، وتسمى في هذه الحالة أحداث غير مستقلة. التمييز بين الإمكان والاحتمال والتوقع: الإمكانات هي تعداد كل ما يمكن أن يحدث كنتيجة لفعل معين، فالنتيجة إما أن تكون ممكنة وإما أن تكون غير ممكنة وفق هذا المعيار. الاحتمالات هي قيمة كمية تمثل رجحان نسبي لوقوع نتيجة معينة بتقدير رياضي تتراوح قيمته بين الصفر والواحد، أو بين 0% و100%. أما التوقع فهو ترجيح لوقوع نتيجة معينة على نتائج أخرى ممكنة، ويمكن أن يرتبط هذا التوقع باحتمال مقدر بقيمة رياضية معينة، أو أن يكون مجردا بدون هذا التقدير. ولتوضيح ذلك نفترض أن الإمكانات هي النتائج الممكنة في مباراة كرة قدم، فهي سوف تكون إما فوز الفريق الأول أو فوز الفريق الثاني أو التعادل. أما إذا تحدثنا عن الاحتمالات بحسب الإحصاءات التاريخية مثلا، فإن المذيع يمكن أن يضع احتمال فوز الفريق الأول بنسبة 80%، لأنه فاز 8 مرات من أصل 10 لقاءات سابقة. أما التوقع فهو أن يتوقع أحد المشاهدين بفوز الفريق الثاني بنسبة 90% مثلا، لمعرفته بأن نجم الفريق الأول لن يلعب في هذه المباراة، في حين أن مشاهد آخر يتوقع إلغاء المباراة بسبب سوء الأحوال الجوية مثلا. فهذا هو الفرق بين الإمكانات والاحتمالات والتوقع. المبحث الأول: استخدام نظرية الاحتمالات في حل إشكالية تعريف القصد الاحتمالي في الفقه والقضاء، وهو منقسم إلى مطلبين: الأول تعريف القصد الاحتمالي في الفقه الجنائي، والثاني تعريف القصد الاحتمالي في القضاء. المطلب الأول تعريف القصد الاحتمالي في الفقه الجنائي، ويتناول تعريف القصد الاحتمالي حسب غالبية الفقه، ثم بعض أهم الآراء لكبار الفقهاء والتي تمثل الاتجاهات الرئيسية لتعريف القصد الاحتمالي في الفقه الجنائي. تعريف القصد الاحتمالي حسب غالبية الفقه: يرى غالبية الفقه أن القصد الاحتمالي يفترض علما يحيط به الشك وتوقعا للاعتداء كأثر ممكن للفعل، ويفترض إلى جانب ذلك إرادة اتخذت صورة القبول وجعلت من الاعتداء غرضا ثانيا للفعل. القصد المباشر يفترض علما يقينيا وتوقعا للاعتداء كأثر لازم للفعل، بالإضافة إلى إرادة جعلت من الاعتداء غرضا أصليا حمل الجاني منذ البداية على الإقدام على الفعل، أو اتجهت إلى الوقائع التي تربط على نحو لازم بهذا الغرض. الاتجاه الأول، وهو رأي الدكتور محمود نجيب حسني،
يرى أن القصد الاحتمالي هو نوع من أنواع القصد الجنائي، وبالتالي فإن المنطق يقتضي قيامه على نفس العناصر التي يقوم عليها القصد الجنائي، وهي العلم والإرادة. والعلم المقصود هو العلم الفعلي وليس إمكان العلم أو العلم المفترض، وبالتالي فإن القصد الاحتمالي يقتضي التوقع الفعلي للنتيجة الإجرامية. وإذا لم يتوقع الجاني هذه النتيجة ولكن كان ذلك في استطاعته ومن واجبه، فلا محل للقصد الاحتمالي، لأنه يكون قد انتفى أحد عنصريه وهو العلم. وحتى إذا توقع الجاني النتيجة الإجرامية فعلا، فليس ذلك كافيا لتوافر القصد الاحتمالي، وإنما يتعين أن تتوافر لديه الإرادة المتجهة إليها. الاتجاه الثاني ويتمثل في رأي الدكتور أحمد فتحي سرور: يتوافر القصد الاحتمالي عندما يسلك الشخص سلوكا خطرا يمكن أن يؤدي على سبيل الاحتمال إلى نتيجة إجرامية معينة، مع علم هذا الشخص بسلوكه الذي ينطوي على الخطر وتوقعه للنتيجة وقبوله وقوع هذه النتيجة بناء على سلوكه. فمن يسير في طريق مزدحم بسيارته مسرعا قد يتوقع ارتكاب حادث يودي بحياة المارة، ولكن هذا التوقع لا يكفي وحده لتوافر القصد الجنائي الاحتمالي في حقه، بل يجب أيضا أن يقبل وقوع هذه النتيجة، وبهذه الحالة يتوافر لديه هذا القصد. إن توقع النتيجة هو عنصر مشترك بين القصد المباشر والقصد الاحتمالي، ولكن الفاصل بينهما هو في صورة العنصر الثاني المضاف إلى هذا التوقع. فإذا اتخذ شكل إرادة إحداث النتيجة يتوافر به القصد المباشر، أما إذا اتخذ شكل قبول النتيجة بوصفها أمرا محتملا دون إرادة إحداثها مباشرة، كان القصد احتماليا. الاتجاه الثالث ويمثله رأي الدكتور محمود مصطفى: إن القصد الجنائي لا يتوافر لمجرد توقع الجاني أنه قد يترتب على نشاطه الخاطئ نتيجة إجرامية، ما دام هو لم يوجه هذا النشاط لإحداث هذه النتيجة. فالشخص الذي يقود سيارة بسرعة قد تنجم عنها قتل أو إصابة أحد المارة ويحدث هذا بالفعل، فإنه لا يرتكب قتلا أو جرحا عمدا، بل قتلا أو إصابة بإهمال. أما إذا كان النشاط في الأصل إجرامي بطبيعته، بفرض أن زيدا أراد أن يقتل بكرا فوضع له مادة سامة في طعامه، وكان يعلم أن خالد يتناول الطعام مع بكر في بعض الأحيان، وتوقع زيد بسبب ذلك أن يموت خالد هو الآخر، وقبل هذه النتيجة لو حصلت في سبيل تحقيق رغبته الأصلية، فإنه يكون مسؤولا عن قتل خالد عمدا. وهذه هي صورة القصد الاحتمالي. الاتجاه الرابع ويتمثل في رأي الدكتور رمسيس بهنام، حيث ينكر القصد الاحتمالي بشكل كامل، ويرى أن القصد الجنائي هو اتجاه الإرادة إلى الفعل المادي المكون للجريمة، واتجاه الإرادة إلى النتيجة، ولا يتصور أن تتجه الإرادة إلى نتيجة ما على نحو غير مباشر أو على نحو احتمالي. فالنتيجة إما أن تكون مقصودة وتحقيقها هو غرض الفاعل من فعله، وإما أن تكون غير مقصودة، وهذان الوضعان لا ثالث لهما. فلا يوجد نوع وسط من القصد يسمى بالقصد الاحتمالي، بخاصة في ميدان الجرائم والعقوبات، حيث لا يسأل المرء فيه على أساس المظنة، فإما أن يكون هناك قصد وإما أن لا يكون. ملخص آراء الفقه في القصد الاحتمالي: الرأي الأول يرى أنه يتوافر القصد الاحتمالي عندما يتوفر عنصري العلم والإرادة المتمثلان في التوقع الفعلي للنتيجة الإجرامية واتجاه الإرادة إلى تحقيق هذه النتيجة. الرأي الثاني يرى أنه يتوافر القصد الاحتمالي عند إتيان الشخص سلوكا خطرا يمكن أن يؤدي على سبيل الاحتمال إلى نتيجة إجرامية معينة، مع علم هذا الشخص وتوقعه للنتيجة وقبوله وقوع هذه النتيجة. الرأي الثالث: يتوافر القصد الاحتمالي عند إتيان الشخص سلوكا إجراميا بهدف إحداث نتيجة إجرامية معينة، ويمكن أن يؤدي هذا السلوك على سبيل الاحتمال إلى نتيجة إجرامية أخرى، مع علم هذا الشخص وتوقعه للنتيجة وقبوله وقوع هذه النتيجة. أما الرأي الرابع فهو إنكار وجود القصد الاحتمالي، باعتبار أنه إما هناك قصد جنائي أو لا يكون قصد جنائي. المطلب الثاني رأي القضاء في القصد الاحتمالي، ويتناول رأي محكمة النقد المصرية ورأي محكمة التمييز الأردنية ومحكمة الاستئناف الفلسطينية، وسيتم عرض هذه الآراء فيما يلي. أسباب اختلاف آراء الفقه والقضاء حول القصد الاحتمالي: يرى الباحث
أن الخلافات الفقهية والجدل الدائر حول توصيف القصد الاحتمالي ومدى الاعتراف له بالقيمة القانونية، والتي وصلت إلى حد إنكاره من بعض الفقهاء وإلى حد التناقض في بعض أحكام القضاء، يعزى إلى اختلاف تفسير وتوظيف المصطلحات والمفاهيم المتصلة بعلم الاحتمالات في النظرية العامة للجريمة بشكل عام وفي القصد الجنائي الاحتمالي بشكل خاص، كما يرى بأن ذلك كان سبب في اختلاف نصوص التشريعات الجنائية بين مختلف الدول حول العالم، وعلى الأخص بين التشريعات الجنائية في الدول العربية وما يناظرها من تشريعات جنائية في الدول الأجنبية، نظرا لوجود سبب إضافي يتمثل في اختلاف اللغة واختلاف اجتهادات الترجمة المناظرة لها. رأي الباحث في آراء الفقه والقضاء حول القصد الاحتمالي: يتفق الباحث مع الآراء الفقهية وأحكام القضاء المقارن حول القصد الاحتمالي بأنه توقع الفاعل وقوع نتيجة غير التي اتجهت إرادته إلى إحداثها ومضيه في نشاطه دون اكتراثه بخطر وقوعها. كما يرجح الباحث الرأي الثاني الذي لا يشترط لتوافر القصد الاحتمالي القيام بفعل غير مشروع أصلا، وإنما يمكن للقصد الاحتمالي أن يتوافر حتى في حال القيام بفعل خطر كالسير بسرعة كبيرة في شارع مزدحم بالمرة مع توقع إصابة أحدهم والمضي في السير رغم ذلك. استخدام نظرية الاحتمالات في تعريف القصد الاحتمالي: في المثال الأول استخدام تعريف الاحتمالات التكرارية النسبية. إن السير بالمركبة بسرعة كبيرة في طريق مزدحم بالمرة هو أمر يمكن أن ينتج عنه إصابة أحد المرة، واحتمال وقوع هذه النتيجة هو احتمال مرتفع من منظور رياضي مقارنة باحتمالات النتائج الأخرى، وذلك لأن المركبة مسرعة والطريق مزدحم بالمرة، وتقدير وحساب الاحتمال هنا يخضع لمفهوم الاحتمالات التكرارية النسبية الذي يتم حسابه من تكرار نسب حوادث المرور في هذا النوع من الأفعال، والتي تجعل من هذا الاحتمال كبيرا ومتوقعا حسب المجرى العادي للأمور. وبمعنى آخر فإن قيام أي شخص بهذا الفعل يفترض تلقائيا أنه يتوقع حدوث هذه النتيجة الخطيرة ذات الاحتمال المرتفع، ومضيه بهذا الفعل يعني قبوله لهذه النتيجة، فإذا استمر بالسير ووقعت تلك النتيجة فإنه يتحمل مسؤولية القتل العمد على أساس القصد الاحتمالي، باعتبار أنه توقع هذه النتيجة وقبل بها. المثال الثاني هو استخدام الاحتمالات الضمنية أو الشخصية، فقد سبق وبين الباحث أنه قد تخضع عملية تقدير الاحتمالات إلى أسلوب الاحتمال الضمني، وهو الاحتمال الذي يعتقد به شخص بحسب خبرته الشخصية وما يتوفر له من معرفة ومعلومات، وهو احتمال نسبي يختلف من شخص إلى آخر وتزداد صحته بزيادة الخبرة والمعرفة لدى الشخص. فنفرض أنه في نفس المثال السابق كان السائق يثق بأنه سائق محترف ولديه خبرة كبيرة في السير بهذه السرعة في مثل هذه الطرق المزدحمة بالمرة، ويؤمن بقدرته على تفادي الحوادث من خلال ما يتوفر له من يقظة وسرعة بديهة، وبالتالي فهو يضع بحسب تقديره الشخصي احتمال ضعيف جدا أن يتسبب في إصابة أحد المرة، وقد يكون هذا الاحتمال محدد بنسبة في تقديره الشخصي بقيمة 10% فقط، وبالتالي فإنه يقدر احتمال عدم إصابة أحد من المرة بنسبة 90%، وفي هذه الحالة فإنه لا يتوقع إصابة أحد من المرة، لأن مفهوم التوقع يرتبط بترجيح النتيجة ذات الاحتمال الأكبر، بمعنى أنه توقعه لعدم وقوع النتيجة كان بنسبة أكبر وهي 90% من توقعه لوقوع النتيجة التي كانت بنسبة 10%، ولذلك فإنه في هذه الحالة لا يكون القصد الاحتمالي متوافرا لديه، لأنه لم يكن يتوقع النتيجة بحسب تقديراته الشخصية. رأي الباحث في القصد الاحتمالي: يرى الباحث أن القصد الاحتمالي يتوافر عندما تنصرف إرادة الجاني إلى الإتيان بفعل معين بهدف تحقيق نتيجة معينة، ولكنه يتوقع حدوث نتيجة خطيرة أخرى باحتمال كبير نسبيا، سواء كان بحسب المجرى العادي للأمور وبحسب طبيعة الفعل والظروف المحيطة به، أو بحسب احتمالات التكرارات النسبية، أو بحسب تقديره الشخصي للاحتمال وما يتوفر له من خبرة ومعرفة ومعلومات، وبعدها يقبل بوقوع هذه النتيجة الخطيرة ويمضي في فعله دون اكتراث لهذا التوقع ودون أن يكون لديه رغبة في أن تقع هذه النتيجة أو لا تقع. المبحث الثاني: استخدام نظرية الاحتمالات في حل إشكالية تمييز القصد الاحتمالي. المطلب الأول تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي، والمطلب الثاني تمييز القصد الاحتمالي عن القصد المتعدي. المطلب الأول تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي، ويتناول ثلاثة اتجاهات: اتجاه
الأول رأي الدكتور أحمد فتحي سرور، والاتجاه الثاني رأي الدكتور محمود نجيب حسني، والاتجاه الثالث رأي الدكتور رمسيس بهنا. الاتجاه الأول رأي الدكتور أحمد فتحي سرور أن القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي الذي يقترن بتوقع النتيجة يشتركان في توقع النتيجة، ولكنهما يختلفان في مدى حالة قبول النتيجة المتوقعة بوصفها أمرا محتملا حدوثه. ففي الخطأ غير العمدي مع التوقع لا يتوافر هذا القبول، وإنما يقتصر على مجرد عدم اتخاذ ما يجب من وسائل الاحتياط. فإذا قاد شخص سيارة بسرعة كبيرة في شارع ضيق مزدحم بالمرة من أجل الوصول إلى مكان معين في أسرع وقت، متوقعا أنه قد يقتل أحد المرة ثم تقع النتيجة، أو أن يلقي شخص ما مادة سامة داخل علبة حلوى في الطريق العام متوقعا أن يعثر عليها أحد المارة فيأكلها وتؤدي إلى وفاته، فإن هذا الأمر لا يخلو من أحد فرضين: أن يتوقع الجاني احتمال وقوع هذه النتيجة دون أن يتخذ الاحتياط الكافي للحيلولة دون وقوعها، أو أن يتوقع الجاني هذه النتيجة المحتملة ويقبل هذا الاحتمال غير مكترث بذلك. في الفرض الأول يتوافر الخطأ غير العمدي مع التوقع، أما في الفرض الثاني فإن القصد الاحتمالي هو الذي يتوافر. كما يضيف هذا الرأي أن القصد الاحتمالي لا يقتضي أن يسبقه قصد جنائي مباشر نحو إحداث نتيجة أخرى يعاقب عليها القانون، بخلاف الحال في القصد المتعدي، ولكن يشترط اجتماع القصد الاحتمالي مع اتجاه إرادة الشخص إلى عمل محفوف بالمخاطر، سواء اقترن ابتداء بصورة قصد مباشر أو صورة خطأ غير عمدي. ومثال اقتران القصد الاحتمالي بالقصد المباشر من يتعمد إطلاق أعيرة نارية في مكان آهل بالسكان داخل المدينة ويتوقع إصابة أحد الأشخاص بهذه الأعيرة ويقبل هذه النتيجة المحتملة المترتبة على ذلك. أما مثال اقتران القصد الاحتمالي بالخطأ غير العمدي من يقود سيارته بسرعة في شارع مزدحم بالمرة ويتوقع إصابة أحدهم ويقبل هذه النتيجة ويمضي في فعله. الاتجاه الثاني وهو رأي الدكتور محمود نجيب حسني، حيث يرى أنه لا يثير التمييز بين القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي صعوبة، حيث يكون الخطأ غير مصحوب بالتوقع، أي حيث يكون وضع الجاني أنه لم يتوقع النتيجة الإجرامية ولم يحل دون حدوثها في حين كان ذلك في استطاعته ومن واجبه. ذلك أن القصد الاحتمالي يفترض توقعا فعليا للنتيجة، في حين أن هذا النوع من الخطأ يفترض عدم توقع هذه النتيجة، ويكفل هذا الفرق التمييز الدقيق بينهم. أما إذا اصطحب الخطأ غير العمدي بالتوقع، أي كان وضع الجاني أنه توقع النتيجة الإجرامية ثم لم تتجه إليها إرادته معتمدا على احتياط غير كاف للحيلولة دونها، فإن رسم الحدود الفاصلة والتمييز بين مجال هذا النوع من الخطأ غير العمدي ومجال القصد الاحتمالي يثير العديد من الصعوبات، وتحديد ضابط هذا التمييز محل الخلاف في الرأي، ويمكن رد الآراء الفقهية حول هذا التمييز إلى نظريتين، وهما نظرية الاحتمال ونظرية القبول. نظرية الاحتمال في تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي. يذهب القائلون بهذه النظرية إلى التفرقة بين الاحتمال ومجرد الإمكان. فالاحتمال هو مجال القصد الاحتمالي، ومعيار التمييز بين الاحتمال والإمكان يقوم على أساس مقدار ما توافر لدى الجاني من علم بالعوامل التي تساهم مع فعله في إحداث النتيجة الإجرامية، باعتبار أن هذا العلم هو الذي يحدد مقدار انتظار الجاني للنتيجة كأثر لفعله، أي مقدار توقعه لها. فالنتيجة هي ثمرة لمجموعة من العوامل من بينها فعل الجاني، وتتضامن هذه العوامل مع الفعل لكي تحدث النتيجة كأثر لها جميعا، وكلما ازداد علم الجاني بهذه العوامل كلما ازداد توقعه للنتيجة، فهو يتوقعها كأثر لازم لفعله إذا علم بالعدد الأكبر من العوامل، ويتوقعها كأثر محتمل إذا علم بعدد أقل من ذلك، ويتوقعها كأثر ممكن إذا ضاق نطاق علمه فاقتصر على عدد قليل منها. نظرية القبول في تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي أن التوقع المجرد حسب نظرية الاحتمال غير كاف لتحديد الإرادة، فإذا توقع الجاني أن حدوث الاعتداء على الحق هو نتيجة أو أثر ممكن لفعله فهو ملزم بتحديد موقفه منه، وما إذا كان سيقدم على الفعل أم ينصرف عنه، فهو إما أن يرحب باحتمال تحقق الاعتداء ويرحب بأن يكون غرضا يسعى إليه بفعله، وهنا يعد القصد الاحتمالي متوافرا، أو أنه يرفض النتيجة ويقوم بأحد أنواع ثلاثة من السلوك: إما أنه يحجم عن الفعل وينصرف عنه وبالتالي لا يتوفر القصد الاحتمالي، أو أنه يرى أن الحق جديرا بالرعاية
فيحاول التوفيق بين رغبته في صيانته ومصلحته في إتيان الفعل، فيقرر الإقدام عليه مع اتخاذ أسباب الحيطة والحذر التي تكفل في تقديره ألا تحدث النتيجة. وإذا أتى الفعل وتحققت النتيجة لأن أسباب الحيطة والحذر التي اتخذها لم تكن كافية، فلا يتوافر القصد الاحتمالي، ولا يسأل الجاني سوى عن مسؤولية غير عمدية. الاحتمال الثاني هو أنه لا يبالي بالنتيجة، ولا يعنيه أن تقع أو لا تقع، ولا يعنيه حتى صيانة الحق من عدمه. وهذا الموقف هو الذي أثار خلافا بين أنصار هذه النظرية، ففريق يرى القصد الاحتمالي متوافرا وفريق ينكر ذلك. ويؤيد الدكتور محمود نجيب حسني نظرية القبول كما يؤيد هذا الرأي الأخير. الاتجاه الثالث ويتمثل برأي الدكتور رمسيس بهنام أن التمييز بين القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي يكون بالنظر إلى درجة توقع النتيجة للبت فيما إذا كان الفاعل حين توقعها قد تخيل أنها محققة مؤكدة، أو أن وقوعها قوي الاحتمال أو محتمل أو ضعيف الاحتمال. ومن خلال تدرج توقع النتيجة من الاحتمال الضعيف إلى الاحتمال ثم إلى الاحتمال القوي لغاية اليقين، يسهل علينا بيان متى تكون النتيجة المتوقعة مقصودة ومتى تكون غير مقصودة. فحيث يتوقع الفاعل النتيجة على أنها مؤكدة ولا يمنعه هذا التوقع من إتيان الفعل الذي أحدثها، لا تقوم شبهة في اتجاه إرادته إليها، كما لا تقوم هذه الشبهة حين يرى الفاعل أن احتمال وقوع النتيجة قوي فتتحقق بالفعل. أما مجرد توقع النتيجة فلا يكفي للقول بأنها مقصودة إذا ما توقعها الفاعل على أنها ضعيفة الاحتمال أو محتملة فقط. كما يرى أنه يتعين استبعاد نظرية القصد الاحتمالي من فقه القانون الجنائي للقول بأنه لا يوجد إلا قصد أو عدم قصد، وأنه حيث تكون النتيجة متوقعة تعتبر مقصودة إذا بدا وقوعها مؤكدا أو قوي الاحتمال، وتعتبر غير مقصودة حيث يبدو وقوعها محتملا فقط أو ضعيف الاحتمال. ملخص آراء الفقه حول تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي. اختلفت الاتجاهات والآراء الفقهية حول تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي، فمنها من لم يفرق بين مستوى ودرجة احتمال وقوع النتيجة، واستند إلى التمييز بينهما على موقف الفاعل وما إذا كان قد اتخذ الاحتياطات غير الكافية أو كان غير مكترث بالنتيجة وقبل بها مهما كانت. ومنهم من ميز بينهم باستخدام مصطلحات الإمكان والاحتمال، ومن حيث مدى توافر الإرادة الخفية للجاني باتجاه إحداث النتيجة الإجرامية كنتيجة محتملة في القصد الاحتمالي، وانعدام هذه الإرادة في الخطأ غير العمدي رغم إمكان توقع النتيجة. ومنهم من أعطى أهمية أكبر لمفهوم الاحتمال والتدرج الرياضي لاحتمال وقوع النتيجة وما يناظرها من مقياس كمي لتوقع الجاني للنتيجة واتجاه إرادته إليها وفقا لهذا التوقع. وكان هذا التحليل بنظر الباحث هو الأقرب لحل المعضلة بهذا التقسيم الرياضي، ولكنه ذهب بعيدا في النتيجة التي توصل إليها من إنكار لوجود القصد الاحتمالي وإنكار قيمته القانونية. استخدام نظرية الاحتمالات في تمييز القصد الاحتمالي عن الخطأ غير العمدي. يرى الباحث أن حل هذه الإشكالية يبدأ أولا بتوضيح وتمييز مفاهيم الإمكان والاحتمال والتوقع من منظور رياضي. فإمكان وقوع نتيجة معينة لفعل معين هو قيمة نوعية، وتفيد بأن هذه النتيجة تنتمي لمجموعة النتائج الممكنة لهذا الفعل، وأي نتيجة للفعل هي إما أن تكون نتيجة ممكنة أو غير ممكنة وفق هذا المعيار. أما الاحتمال فهو قيمة رياضية كمية تمثل رجحان نسبي تتراوح قيمته بين الصفر والواحد الصحيح، والأصل أن يكون الاحتمال مرتبط بكل نتيجة بحيث يعبر عن احتمال وقوعها. أما التوقع فهو معيار شخصي مرتبط بالشخص الذي يستخدمه في ترجيح وقوع أحد النتائج، ويمكن أن يلحق به احتمال بقيمة معينة كما يمكن أن يكون مجردا من الاحتمال الملحق به. والتفسير العلمي الرياضي للقصد الاحتمالي أنه القصد أو النية الإجرامية المرتبطة بالاحتمالات أو غير المؤكدة، فهي نية قبول إحداث النتيجة التي يمكن أن تقع وتنتمي لمجموعة النتائج الممكنة للفعل، والتي هي من المحتمل وقوعها ومن المحتمل كذلك عدم وقوعها. وإن الجاني لا يكترث ويقبل باحتمال وقوعها ويقبل كذلك باحتمال عدم وقوعها بالتساوي، ويمكن ترجمة ذلك رياضيا بأن الجاني ينظر للنتيجة بأنها يمكن أن تقع باحتمال نسبته 50%،
وأنها يمكن أن لا تقع باحتمال نسبته 50% أيضا، وهو يعني الوقوف عند منتصف المسافة بين الاحتمالين عند تساويهما بالنسبة للجاني الذي لا يقبل أي منهما أو لا يفضل أي منهما على الآخر، وبالتالي فهو يقف هنا عند النقطة التي يبدأ عندها الفصل رياضيا بين اتجاه القصد الاحتمالي واتجاه الخطأ غير العمدي المتعاكسين. فإذا كانت إرادة الجاني تنصرف إلى الإتيان بفعل معين بهدف تحقيق نتيجة معينة، ولكنه يتوقع حدوث نتيجة خطيرة أخرى، بمعنى أنه يتوقع حدوث النتيجة الأخرى باحتمال أكبر نسبيا بالمقارنة مع احتمال عدم وقوعها، ويقبل بوقوع هذه النتيجة الخطيرة ويمضي في فعله دون اكتراث لهذا التوقع ودون أن يكون لديه رغبة في أن تقع هذه النتيجة، فإن القصد الاحتمالي يكون متوافرا لديه. أما إذا كان الجاني لا يتوقع وقوع النتيجة الخطيرة، أي أنه يتوقع عدم وقوعها باحتمال أكبر نسبيا من احتمال وقوعها، ومضى في فعله ووقعت النتيجة الخطيرة، فإننا نكون أمام حالة الخطأ غير العمدي. علاقة الارتباط العكسية بين القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي. يمكن استنباط علاقة ارتباط عكسية وثيقة بين كل من شدة احتمال وقوع النتيجة الخطيرة للفعل ومدى توقع الجاني لهذه النتيجة وقبولها، بحيث تساعد هذه العلاقة في الفصل والتمييز بين القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي باعتبارهما حالتين متعاكستين. وملخص هذه العلاقة أنه كلما زادت احتمالات وقوع النتيجة الخطيرة بحسب تقدير الجاني، كلما دل ذلك على توقعه وقبوله لها، وبالتالي توافر القصد الاحتمالي، وتزداد هذه النسبة لغاية أقصى قيمة ليتحول القصد الجنائي عندها إلى قصد مباشر تتجه فيه إرادة الجاني لمحاولة إحداث هذه النتيجة بأكبر احتمال ممكن بالنسبة له. والعكس، فكلما كانت احتمالات وقوع النتيجة الخطيرة أقل بحسب تقدير الجاني، كلما دل ذلك على عدم توقعه للنتيجة وعدم قبوله لها ولو كانت متوقعة، وبالتالي انتفاء القصد الاحتمالي وتحوله إلى أول صورة من صور الخطأ غير العمدي المصحوب بالتوقع، وصولا إلى أبسط صورة وأقل درجة من درجات الخطأ غير العمدي، والذي يحدث عند وقوع نتيجة خطيرة لم تخطر على بال الجاني أو حتى على بال أحد على الإطلاق. إن التفسير الرياضي لعلاقة الارتباط العكسية هي أنه كلما يتوافر القصد الاحتمالي فإن هذا يعني انتفاء توافر الخطأ غير العمدي، والعكس صحيح، فكلما يتوافر الخطأ غير العمدي فإن ذلك يعني انتفاء توافر القصد الاحتمالي. الشكل التالي يوضح هذه العلاقة ويبين كيف أن اتجاه الخطأ غير العمدي معاكس لاتجاه القصد الاحتمالي. المطلب الثاني تمييز القصد الاحتمالي عن القصد المتعدي، ويتناول بعض الاتجاهات الفقهية في التمييز بينهما، ثم استخدام نظرية الاحتمالات في التمييز بينهما. ملخص آراء الفقه حول تمييز القصد الاحتمالي عن القصد المتعدي. اختلفت الاتجاهات والآراء الفقهية حول تمييز القصد الاحتمالي عن القصد المتعدي، فمنها من يعتبر أنها مجرد تطبيقات تشريعية لنظرية القصد الاحتمالي، ومنها من يعتبر أن المسؤولية المشددة تقوم في نظر المشرع على مزيج من الخطأ العمدي والخطأ غير العمدي، ومنها من يرى أن القصد المتعدي ليس إلا صورة خاصة للقصد الجنائي أو مجرد استثناء من القواعد العامة بالنص الصريح في بعض الحالات، مع الاختلاف والتعارض بين التشديد والتخفيف في العقوبة. ومنهم من يرى أنه لا يشترط توقع المجرم للنتيجة، وأنه إذا كان قد توقعها وقبلها فإنه يتوافر القصد الاحتمالي. ومنهم من يرى أن المسؤولية عن هذه الجرائم تفترض القصد الجنائي كأساس المسؤولية عن النتيجة الأقل جسامة، والخطأ غير العمدي كأساس للمسؤولية عن النتيجة الأشد جسامة. ويمكن للقارئ العودة إلى قراءة تلك الآراء بالتفصيل. خطة المشرع في الجريمة متعدية القصد. لم يلتزم المشرع في التشريعات الجنائية المقارنة خطة تشريعية واحدة في تحديد مدى المعاملة العقابية المترتبة على القصد المتعدي، فقد ساوى في بعض النصوص بين العقوبة المترتبة على الجريمة المتعدية، أي بجعل مسؤولية الفاعل عن النتيجة الاحتمالية كما لو كان الجاني قد قصدها مباشرة،
بينما قرر في نصوص أخرى عقوبة أخف للجريمة المتعدية القصد، أي بجعل مسؤوليته أخف. من أمثلة المساواة بين الجريمة العمدية والجريمة المتعدية القصد المادة 43 في قانون العقوبات المصري تقضي بأن الشريك يعاقب بالعقوبة المقررة للجريمة التي وقعت ولو كانت غير التي تعمد ارتكابها، متى كانت الجريمة التي وقعت بالفعل نتيجة محتملة للتحريض أو الاتفاق أو المساعدة التي حصلت. وكذلك المادة 126 بشأن التعذيب المفضي إلى الموت إذا صدر بناء على أمر من موظف عام عقوبته هي عقوبة القتل العمد. وأيضا المادة 168 بشأن جريمة تعريض وسائل النقل العام البرية والمائية والجوية للخطر عمدا، إذا ترتب عليها موت شخص فإن عقوبتها هي عقوبة القتل العمد. وكذلك المادة 257 في القانون العقوبات المصري ويناظرها المادة 272 في قانون العقوبات الفلسطيني، والتي تعاقب بالإعدام على حريق العمد المفضي إلى موت شخص أو أكثر كان موجودا في الأماكن المحترقة. ومن أمثلة إفراد عقوبة مخففة للجريمة المتعدية القصد عن العقوبة المقررة لها في أحوال القصد المباشر المادة 226 من قانون العقوبات التي تعاقب بالأشغال الشاقة أو السجن من 3 سنوات إلى 7 كل من جرح أو ضرب أحد عمدا أو أعطاه مواد ضارة ولم يقصد من ذلك قتلا ولكنه أفضى إلى الموت. استخدام نظرية الاحتمالات في تمييز القصد الاحتمالي عن القصد المتعدي. لا يتفق الباحث مع الاتجاه الذي يرى بأن أساس المسؤولية في القصد المتعدي هو مزيج من القصد الجنائي مع الإهمال، وأن نصوص التشريعات الجنائية أقرت ذلك في تلك الحالات، كما يعتقد أن العلة الخفية في تعدد التشريعات في القانون المقارن حول القصد المتعدي وتنوع الأحكام بين التجديد والتخفيف يعزى إلى سبب أساسي يرتبط بنظرية الاحتمالات. وتفسير ذلك أن المشرع اعتمد على جسامة الفعل الإجرامي نفسه الذي أثر على قوة احتمالات وقوع النتيجة الأكثر جسامة من النتيجة البسيطة المقصودة، بحيث كان احتمال وقوعها أكبر من أن يتغاضى عنه المشرع أو أن يعتبر الفعل المتسبب بها مجرد خطأ ناتج عن الإهمال، كما أن جسامة النتيجة وقوة احتمال وقوعها أكبر بكثير من أن يحيلها المشرع إلى القضاء وينتظر منهم التأكد مما إذا كان الجاني قد توقعها كنتيجة محتملة للفعل وقبل بها، ومن ثم بناء المسؤولية على أساس القصد الاحتمالي إذا ثبت توقعه وقبوله للنتيجة في المحاكمة. ويرى الباحث أن التفسير الصحيح لإرادة المشرع في هذه الحالات هو أنه كان حاسما وحازما ومحددا في افتراض توقع الجاني لهذه النتائج الأخطر، وأنها نتيجة منطقية بحسب المجرى العادي للأمور بالنظر إلى جسامة الفعل الإجرامي الذي يقوم به في تلك الحالات المحددة على سبيل الحصر، وبالنظر إلى قوة الاحتمال الذي أحدثته تلك الجسامة وإصرار الجاني رغم ذلك على المضي قدما في فعلته. وبالتالي فإن الحاجة إلى العقوبة الأشد هنا كانت ضرورية بالنسبة للمشرع من منظوره الرياضي لقوة احتمال وقوع النتيجة التي وقعت. وفيما يتعلق بالحالات التي أفرض فيها المشرع عقوبة مخففة للجريمة المتعدية القصد عن العقوبة المقررة لها في أحوال القصد المباشر مثل جريمة الضرب المفضي إلى الموت، فيرى الباحث أن ذلك بسبب تقدير المشرع للاحتمالات التكرارية النسبية للنتائج المترتبة على مثل تلك الجرائم، الذي هو أصغر نسبيا بالمقارنة بالحالات الأخرى التي أفرض لها العقوبة الأشد. وكذلك بحسب المجرى العادي للأمور فيما يحدث من جرائم من هذا النوع، ونظرا لعدم التأكد من جسامة فعل الضرب الذي يختلف بحسب الأحوال وبحسب الوسائل المستخدمة في كل حالة، وكلها مسائل موضوعية يكون القضاء أقرب لتقديرها من المشرع الذي لم يقرر حسمها بالنص كما في الحالات الأخرى. وما يؤكد رأي الباحث هنا هو النص المتميز الذي أقره المشرع في المادة 43 من قانون العقوبات المصري، والتي تعاقب الشريك بالعقوبة المقررة للجريمة التي وقعت ولو كانت غير التي تعمد ارتكابها متى كانت نتيجة محتملة للاشتراك. فالمشرع أضاف هنا مصطلح متعلق بعلم الاحتمالات واشترط أن تكون النتيجة محتملة بالمعنى الرياضي، وذلك لأن في هذه الحالة بالذات لم يكن الفعل الإجرامي بنفس القدر من الجسامة مقارنة بالأفعال الأخرى والتي
وبالتالي فإن احتمال وقوع هذه النتيجة الأخطر ليس كبيرا مثل الحالات الأخرى. لذلك نجد المشرع أضاف هذا الشرط لكي تكون النتيجة محتملة بالمعنى الرياضي، حتى يؤكد فلسفته في تقدير واشتراط وجود قوة للاحتمال في هذا المثال بالذات، وبالتالي أن تكون النتيجة متوقعة لدى الجاني لكي تصبح في هذه الحالة مشابهة للحالات الأخرى. المبحث الثالث: استخدام نظرية الاحتمالات في إثبات القصد الاحتمالي. يتناول هذا المبحث إثبات القصد الجنائي ومفارقة الصعوبة الظاهرية في إثبات القصد الاحتمالي، واستخدام نظرية الاحتمالات والعلاقة بين القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي في إثبات القصد الاحتمالي. إثبات القصد الجنائي: استقر قضاء محكمة النقد على أنه من المقرر أن تقدير قيام القصد الجنائي أو عدم قيامه يعد مسألة موضوعية متعلقة بالوقائع، وتفصل فيها محكمة الموضوع بغير معقب، ويعد ما يثار في هذا الشأن جدلا موضوعيا في وقائع الدعوة وتقدير أدلتها مما تستقل به محكمة الموضوع، على أنه بشأن الوقائع التي تستدل منها المحكمة على توافر القصد الجنائي تخضع محكمة الموضوع لرقابة محكمة النقد فيما يتعلق بسلامة التسبيب، سواء من حيث الخطأ في الإسناد أو القصور في البيان أو الفساد في الاستدلال. مفارقة الصعوبة الظاهرية لإثبات القصد الاحتمالي: تعتبر إشكالية إثبات القصد الجنائي والاستدلال على توافره بشكل عام من أعقد الإشكاليات في القانون الجنائي، نظرا لأنها ترتبط بنفسية الجاني ويصعب معرفتها وتقديرها. وإذا كانت هذه الإشكالية متصورة إلى هذا الحد من التعقيد في القصد الجنائي المباشر الذي يكون القصد الجنائي فيه واضحا ومحددا، فإنه من باب أولى بل ومن الطبيعي والمنطقي أن تكون هذه الإشكالية مضاعفة وأكثر تعقيدا في حالة القصد الاحتمالي، وذلك لأن القصد الاحتمالي مبني على أسس من الإمكان والاحتمال والتوقع أصلا، وبالتالي فإن إثباته يخضع لنفس الأسس من الإمكان والاحتمال والتوقع بطريقة تجعل منها أمرا عسيرا وأكثر صعوبة وتعقيدا من إثبات القصد الجنائي المباشر. وبالرغم من هذا التعقيد الظاهري، إلا أن الباحث يرى أن إثبات القصد الجنائي الاحتمالي ربما يكون أسهل من إثبات القصد الجنائي المباشر، وذلك لنفس الأسباب التي جعلته يظهر للوهلة الأولى بأنه أكثر صعوبة وتعقيدا، وهي ارتباط القصد الاحتمالي بمفاهيم الإمكان والاحتمال والتوقع، حيث يمكن تقديرها رياضيا باستخدام نظرية الاحتمالات، وكذلك من خلال استثمار العلاقة العكسية التي تربط القصد الاحتمالي بالخطأ غير العمدي، بالقياس على العلاقة العكسية التي تربط بين الأحداث المتنافية والمكملة لبعضها البعض في علم الاحتمالات، والتي يتم إثبات أحد طرفيها عن طريق نفي الطرف الآخر. ويرى الباحث أنه باستخدام نظرية الاحتمالات ومن خلال علاقة الارتباط العكسية بين القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي، فإنه يمكن إثبات القصد الاحتمالي أو نفيه عن طريق غير مباشر وبطريقة عكسية من خلال نفي الخطأ غير العمدي أو إثباته على الترتيب، وذلك متى كانت هذه الطريقة أيسر من منظور منطقي رياضي ومن منظور ما يتوفر من معرفة ومعلومات حول الفعل والنتيجة الخطيرة محل البحث، وذلك بالقياس على طرق الإثبات والنفي للمسائل الرياضية المتعلقة بالاحتمالات، مع الأخذ بالاعتبار تأثير قيمة احتمال وقوع حدث معين من حيث الزيادة أو النقصان على قيمة احتمال وقوع الحدث الآخر المعاكس له، ومع الأخذ بالاعتبار ما قد يترتب على ذلك من انتقال لعبء الإثبات من طرف إلى آخر عند تطبيق هذه الطريقة في الإثبات. ولتوضيح فكرة الباحث، نفرض أن شخص ما قام بفعل معين نتج عنه جريمة، فإذا كان المطلوب هو إثبات توافر القصد الاحتمالي أو نفيه لدى هذا الشخص، فإنه يمكن ذلك من خلال نفي توافر الخطأ غير العمدي أو إثبات توافره لدى هذا الشخص على الترتيب وفقا للعلاقة العكسية التي تربط القصد الاحتمالي بالخطأ غير العمدي. يمكن تلخيص طريقة حل إشكالية إثبات القصد الاحتمالي في خطوتين كما يلي. الخطوة الأولى هي وضع الأساس الرياضي الذي يعبر عن الاحتمالات وتقديراتها الكمية بحسب طبيعة الفعل والظروف المحيطة به والتي يمكن أن يتم الاستناد إليها في الإثبات أو النفي. الخطوة الثانية هي تحديد الطريقة الأيسر للإثبات أو النفي، وبالتالي الجهة التي يقع عليها عبء الإثبات وفقا لهذه الطريقة بحسب ما تم التوصل إليه من تقديرات للاحتمالات في الخطوة الأولى. فإذا كانت الاحتمالات ترجح عدم وقوع النتيجة، وبالتالي افتراض عدم توقع الجاني للنتيجة، وهو ما يعني افتراض عدم توافر القصد الاحتمالي بحسب الأصل، فيكون المطلوب هنا هو إثبات توافر القصد الاحتمالي، وبالتالي فإن عبء الإثبات هنا يكون على النيابة، أي إثبات توافر القصد الاحتمالي لدى المتهم.
أو إذا كان من الأيسر على النيابة أن تقوم بنفي توافر الخطأ غير العمدي لدى المتهم، وذلك بحسب ما يتوفر لديها من معرفة ومعلومات حول الواقع. وإذا كانت الاحتمالات ترجح وقوع النتيجة، وبالتالي افتراض توقع الجاني للنتيجة، وهو ما يعني توافر القصد الاحتمالي لدى الجاني بحسب الأصل، وأنه لم يكن مجرد خطأ غير عمدي، وبالتالي فإن عبء الإثبات ينتقل إلى المتهم، ويكون مطلوبا منه أن يثبت العكس، أي أن يثبت أنه كان مجرد خطأ غير عمدي، أو أن ينفي توافر القصد الاحتمالي بأنه لم يتوقع النتيجة، أو على الأقل لم يكن لا يقبلها حتى لو توقعها. علاقة الاقتران العكسية بين احتمالات وقوع النتيجة وتوقعها وقبولها. يؤكد الباحث على وجود علاقة اقتران عكسية من منظور رياضي بين قوة احتمالات وقوع نتيجة معينة من جهة، وتوقع وقبول الجاني لها من جهة أخرى، ومن ثم توافر القصد الاحتمالي. ففي أحوال معينة يكون من الصعب إثبات توقع وقبول الجاني للنتيجة باعتبار أنهما عنصري القصد الاحتمالي، وعندها يمكن استخدام هذه العلاقة من أجل إثبات أو نفي توافر القصد الاحتمالي، أو في حالة السير بالاتجاه المعاكس فيمكن استخدامها في نفي أو إثبات الخطأ غير العمدي على الترتيب. وتتلخص هذه العلاقة في الفرضين التاليين: كلما كان احتمال وقوع نتيجة معينة أكبر، كلما كان ذلك مؤشرا على توقع الجاني لوقوع هذه النتيجة وقبوله لها، وبالتالي توافر القصد الاحتمالي. ويكون عبء إثبات العكس على الجاني، أي عليه إثبات أنه لم يتوقع وقوع النتيجة ولم يكن ليقبلها في حالة توقعها، أو بمعنى آخر إثبات أنه كان مجرد خطأ غير عمدي. والعكس صحيح، فكلما كان احتمال وقوع النتيجة معينة صغير جدا، كلما كان ذلك مؤشرا على عدم توقع الجاني لوقوع هذه النتيجة وعدم قبوله لها، وبالتالي عدم توافر القصد الاحتمالي. ويكون عبء إثبات العكس على النيابة، أي إثبات توافر القصد الاحتمالي، أو بمعنى آخر يكون عليها إثبات أن الجاني كان يتوقع النتيجة أو قبل بوقوعها ومضى في فعله رغم ذلك. الشكل التالي يبين خلاصة العلاقة بين اتجاهي القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي المتعاكسين في الاتجاه، والنقطة الفاصلة عند منتصف المسافة بينهم. الخاتمة والنتائج والتوصيات. هناك مجموعة من النتائج يركز عليها الباحث يمكن الاطلاع عليها فيما يلي. الشكل التالي يبين خلاصة العلاقة بين اتجاهي القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي المتعاكسين في الاتجاه، والنقطة الفاصلة عند منتصف المسافة بينهم. الشكل التالي يبين خلاصة العلاقة بين اتجاهي القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي المتعاكسين في الاتجاه، والنقطة الفاصلة عند منتصف المسافة بينهم. الشكل التالي يبين خلاصة العلاقة بين اتجاهي القصد الاحتمالي والخطأ غير العمدي المتعاكسين في الاتجاه، والنقطة الفاصلة عند منتصف المسافة بينهم. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية البحث بعنوان نظرية الاحتمالات والقصد الجنائي الاحتمالي، واستخدام نظرية الاحتمالات في حل إشكاليات ومفارقات القصد الاحتمالي. شكرا على متابعتكم، مع تحياتي لكم، وإلى اللقاء في أبحاث جديدة. الباحث مصطفى عبيد.